لكل مامي محتارة تعمل ايه لولادها في اللانش بوكس وهما رايحين المدرسة او النادي، جبتلك اختراع سهل وسريع والولاد هيحبوه جدا. مافن بحشوة البيتزا. كوباية مية دافية، معلقة صغيرة خميرة، معلقة كبيرة سكر. هنقلبهم كويس وبعد كده نضيف عليهم 2.25 من ميكس بين الدقيق القمح الابيض والقمح الكامل، معلقة صغيرة ملح، معلقة كبيرة لبن بودرة، ومعلقة كبيرة نشا، ومعلقة كبيرة زيت زيتون. هنعجنها بالعجانة أو بإيدينا تقريبا لمدة 10 دقايق لغاية ما يكون قوام العجينة بتاعتنا بالشكل ده. نحطها في بولة مدهونة زيت ونغطيها ونسيبها تخمر لمدة ساعة، وده شكلها بعد ما سبناها تخمر. هنلم العجينة بتاعتنا بالشكل ده وبعد كده نقسمها ل6 كرات. أنا حضرت الحشوة: صلصة البيتزا، لو عايزين الطريقة بتاعتها اكتبوا لي في الكومنتس، زيتون، ورق ريحان فريش، جبنة موتزاريلا، وسلامي. طبعا تقدروا تبدلوا الحشوة على حسب ما أولادكم بيحبوا، بسطرمة، لحمة مفرومة، فراخ، أو حتى خضار. وبعد ما حطيت مكونات الحشوة بتاعتي كلها، بقفل العجينة كويس جدا بالشكل ده. وعلشان أطلعها بالظبط بشكل المافن استخدمت الصينية دي. هندهن وشها بالزيت وبعدين هنسيبها ترتاح لمدة ساعة كمان، وده شكلها بعد التخمير للمرة التانية. جهزت خليط من بيض وكاتشب، كريمة أو لبن، وفلفل أسود عشان أدهن بيه وش العجينة. وهنا ضفت زيتون وجبنة موتزاريلا، وده طبعا اختياري. وبعد كده هندخل الصينية في فرن متسخن على درجة حرارة 200 لمدة 35 دقيقة تقريبا. وده شكلها بعد ما استوت. ريحتها وهي في الفرن كانت مالية البيت، هشة وطرية زي ما انتوا شايفين. لازم تجربوها وتقولوا لي رأيكم. ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وفولو لو انتوا على انستجرام، فيسبوك او تيك توك، وسبسكرايب لو انتوا على يوتيوب.